السلام عليكم شباب، كنتمنى انكم تكونوا بخير في احسن حال. غادي يكون هذا ان شاء الله بحول الله هي نهاية ديال السيمانة اللي دازت، الاسبوع اللي فات. حاليا هذه هي السيمانة الثانية في ال diet. le poids هذا اللهم بارك، بلا ما نحتاج نقولها، غادي مزيان، اللهم لك الحمد. هذا هي فقط غير السيمانة الاولى. اثنين هو اللي كنتقدى فيه. التقضيه ديال السيمانه، التقضيه كالتالي، غادي نبارطاجيها معكم comme quoi حتى الناس اللي بغاو مثلا يستافدوا. هي نصيحة ديال شي ناس قالوا لي خصك تقد دير الربيع، تنسم بالربيع. حنا دينا الربيع، OK، الا كتخرجوا في الفيديو حنا دينا الربيع، صافي. OK، الربيع دينا البنان، وهل يخفى البنان؟ من البنان سبعة د البنانات كل نهار، سبعه، ما كاينش ثمانيه، ما كاينش سته، كل نهار بنانه، سبعة البنانات، ها هما سبعه. هذه اول حاجه. ثاني حاجة دينا التفاح الاحمر. التفاح الاحمر شحال ديت؟ سبعة ديال التفاحات، ماشي سته، ماشي خمسه، سبعه، كل نهار كناكل وحده. هذا راه عاد زدتو التفاح، راني عاد زدتو. OK، سبعة ديال التفاحات. التومه مزيانه، فيها بزاف ديال الفوائد، plus لتنسيم الماكله. هذه اول شيء. نديرو هاد الميكا هذه بحال هكا. هنايا راه باين دينا بطاطا، هذا هو السرج ديال الكربوهيدرات. دينا تقريبا واحد 4 كيلو ديال البطاطا تقريبا، وباقا ليا بطاطا. so حاولت ان ندي كلشي. كاينين الا كانوا شي بنات كيتفرجوا في هذا الفيديو، راه ما منظر ما بيكادا، فهمتي، كيضرهم في العينين. انا عاد كنحاول، OK، راه غادي شوية شويه. ندوز دينا voilà source ديال البروتيين. نجبد هاد الميكات نحيدو نديروهم هنايا. ال source ديال البروتين هو هذا الدجاج. هذا هو الدجاج. تقريبا كاينه شي جوج ونص. نسيت واحد القضية اللي هي الميكات، فين غادي ندير الدجاج؟ الميكات فين غادي ندير الدجاج؟ غادي نحاول انني نهز من ال paquet الاولى، ياك، ال quantité اللي غادي ناكلها اليوم، ونحاول تنجيب الميكات ونريكلو. هذا source ديال البروتين. اي اخر حاجة اللي هي اخر حاجه، voilà، هذا اصلا الشبيكات ديالهم. اخر حاجة عندي قرعه خضراء، هذه راه باينة زعما ماشي شي حاجه، قرعه خضراء هذه اهم حاجه. وعندي الجزر، يا الجزر، الجزر عملية سهله، قرعه، الجزر، بطاطا، source de protéines، دجاج، لحم، حوت. شوف انت داكشي اللي انطلاقا من ال budget، داكشي اللي كيعجبك، داكشي اللي ما كيخليكش مشاكل مثلا في partie digestive. زيد plus انا ندخل البنان، تفاح احمر والثومه والربيع. غادي نقردو دابا، نديرو في شي ميكا، نحطوه في فريغو، فوق ما نبغي نهز نسم به، et voilà. غادي يكون النهار الاول ديال السيمانة الثانيه. اليوم ان شاء الله بحول الله عندي voilà، عندي الصدر والظهر. نضرب الصدر المبندر، OK، نضرب الصدر والظهر ديال الحبل، لحقاش الحبل بين قوسين عندي انا بليه، احسن بليه، فهمتي، احسن بليه تبليت بيها ما بين البليات اللي مبلي بيهم الزوينين، فهمتي، positif، ما كنهضرش على داكشي ديال المخدرات وكذا. الحبل واحد 10 دقائق بحال هكاك. Voilà، كاين بزاف ديال الحوايج ان شاء الله بحول الله. كل نهار غادي نشارك معكم حاجه. كيف ما كتشوفوا الفوطه ديالي راه كتهضر معكم الشرجم. Voilà، هادشي اللي كاين. نشوفكم ان شاء الله في التتمة ديال هذا الفيديو.